المدافع الحديدي رفيق حليش كان يلعب بالحرارة والجرينتا. هنا contre مالي سجل الهدف الوحيد والحاسم اللي أهلنا، و contre كوت ديفوار ما خلاش قاع دروغبا يتنفس، لصق فيه كيما يلزم الحال. أنا نقول لك ضيق عليه المساحات، بصح هنا كانت قريب بينالتي. ها وهنايا ها يا دروغبا، أنا نقول لك خرج فيه دروغبا، أنا نقول لك زيرو كيما يحب الخاطر. وهنا contre مصر قريب ماركا حليش بيت، كان حيكون بيت يغير التاريخ، لكن لا أم درمان لا والو. هنا وهنايا الجرينتا والحرارة ياه contre مصر في أم درمان، أنا نقول لك خرج فيهم اللي ما يخرج. شي هنا طق تدخل كيما يحب الخاطر. وهنا contre الانجليز، ايه يا روني غير ما تماركي حليشة. وهنايا دار ماتش كيما يلزم الحال. وهنا contre كوريا دار match top، وزاد حتى ماركا هدف مهم. هذا الهدف قضى على أحلام الكوريين في العودة، خرجهم من الماتش كامل، كانت الضربة القاضية لهم، خلاص فينيتوس. هذا الهدف اللي حيا الكوريين ودخلهم في صدمة، وقدام ألمانيا زاد كمل في المستوى العالي مع التدخلات تاعو اللي كيما يلزم الحال، وهنايا زيرهم كيما يلزم الحال. راني نقول لك تدخلات الخشينة كيما يحب الخاطر، ما خلاهمش يتنفسوا. هنا في الثانية الأخيرة خرجها الركنية، وهنا في هذه اللقطة خرج كامل الطاقة تاعو الجرينتا اللي حير أوزيل، خلاه ما فاهم فيها والو. وش رايكم في هذا المدافع؟ تعتبره أقوى مدافع لعب في المنتخب الجزائري؟